السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ السنة الثالثة إعدادي مسلك دولي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. درس اليوم التحركية اللا إرادية، la motricité involontaire. Donc la réaction rapide à un stimulus s'appelle réflexe ou bien motricité involontaire. Donc قالنا بأن يعني رد الفعل السريع يعني تجاه يعني مهيج كيتسمى بالانعكاس، دونك لي ريفلكس، ولا كنتكلموا كذلك يعني عن التحركية لا إرادية. إذا هذا المصطلح ديال الستيموليس شفناه في يعني لا سونسيبيليتي كونسيونت وشفناه في لا موتريسيتي فولونتير. دونك هو المهيج. إذا هذا المهيج يمكن يكون سبب وراء واحد رد الفعل يعني سريع اللي كنسميوه انعكاس لو ريفلكس ولا موتريسيتي انفولونتير، تحركية لا إرادية. Les comportements, donc les comportements réflexes assurent la protection de l'homme et des animaux et leur adaptation au changement de leur environnement. Donc قال لك بأن السلوكات الانعكاسية les comportements réflexes assurent la protection، بمعنى أنها كتضمن يعني الحماية ديال الإنسان et des animaux ديال الحيوانات et leur adaptation، التكيف كذلك يعني ديالهم مع التغيرات اللي كتوقع يعني في المحيط العيش ديالهم، donc un changement de leur environnement. Le parcours de l'influx nerveux au cours d'un mouvement réflexe constitue un arc réflexe. إذا قال لنا بأن المسار ديال السيالة العصبية l'influx nerveux، السيالة العصبية، خلال يعني au cours d'un mouvement réflexe، خلال يعني حركة انعكاسية، يعني خلال الانعكاس كيشكل لنا ما يسمى بقوس الانعكاس l'arc réflexe. إذا من غادي يسولك شنو هو l'arc réflexe، c'est le parcours de l'influx nerveux au cours d'un mouvement réflexe، يعني مسار ديال السيالة العصبية خلال حركة انعكاسية أو تحرك يعني لا إرادية. إذا نتعرفوا على العناصر اللي كيتكون منها هاد l'arc réflexe، هاد قوس الانعكاس. Donc l'arc réflexe fait intervenir plusieurs structures، donc هو يعني كيتطلب التدخل التدخل ديال مجموعة من البنيات. donc أشنا هما هاد البنيات؟ donc تنحتاجو un récepteur sensoriel، مستقبل حسي، au naissance l'influx nerveux donc sensoriel، يعني على مستواه كتنشأ سيالة عصبية حسية. donc راه شفناه في يعني لا سونسيبيليتي كونسيونت بأن أعضاء الحس فيها مستقبلات حسية دي ريسبتور سونسوريال، دونك هادو اللي يعني كتنشأ على مستوى السيالة العصبية، نيسونس دو لانفلو نيرفو سونسوريال، سيالة عصبية حسية. كنحتاجو كذلك ان كوندكتور سنسيتيف، يعني واحد الموصل حسي. هذا شنو هو الدور ديالو؟ كيترانسمي لانفلو نيرفو سنسيتيف، يعني غادي يقوم بالنقل ديال السيالة العصبية الحسية اللي نشأت au niveau du récepteur sensoriel. من بعد un centre nerveux، مركز عصبي، qui convertit l'influx sensitif en influx moteur. الدور ديال هذا المركز العصبي هو أنه غادي يحول لنا هذيك السيالة العصبية، هذيك الانفلو نيرفو سنسيتيف اللي كيوصل ليه غيحولو إلى يعني سيالة عصبية حركية اون انفلو موتور. الانفلو موتور يعني سيالة حركية. من بعد ما حصلنا على سيالة عصبية حركية غادي نحتاجو لواحد الموصل حركي، دونك اللي غادي عاوتاني ينقل لنا هذيك السيالة العصبية الحركية اللي هو ان كوندكتور موتور، موصل حركي. الدور ديالو كيترانسمي لانفلو نيرفو موتور، غادي ينقل السيالة العصبية الحركية. وفي النهاية ان افكتور، واحد المستجيب au niveau duquel se déroule le mouvement réflexe، هو اللي يعني على مستواه غادي يوقع هذيك الحركة الانعكاسية أو هذيك يعني هذاك لو موفمون انفولونتير ولا هذيك لا موتريسيتي انفولونتير، يعني نفس الشيء، مصطلحات عندهم نفس المعنى. نشوفوا un exemple. Donc lorsqu'on touche un objet chaud، donc on tire la main rapidement. donc ملي كان يعني نلمسو
شيء اللي هو ساخن كنسحبوا يعني اليد بسرعه. دونك اجي نشوفوا دابا اشنو كيوقع حتى يعني كتقوم بالسحب ديال اليد. دونك هاد الحركه ديال سحب اليد هي سي ان ريفلكس، دونك سي اون موتريسيتي انفولونتير. اذا ملي كنقيسوا واحد الشيء اللي هو ساخن، طبيعه الحال هنايا يعني كتم اللمس بواسطه يعني اليد، واليد دونك فيها جلد، والجلد هو عضو حسي. اذا فيه دي ريسيبتور سونسوريال، هنايا فيه مستقبلات حسيه. اذا شنو غادي يوقع؟ غادي تنشأ il y a naissance d'un flux nerveux sensitif، غتنشأ سيالة عصبية دونك حسية. فوالا غادي تنقل هذيك السيالة العصبية الحركية باغ ان نير سنسيتيف اللي هو يعني كيمثل هاد لو كونديكتور سنسيتيف، كيمثل الموصل يعني الحسي. اذا غادي نقول لنا السيالة العصبية الحسية فين غادي يديها؟ غادي يديها الى غاية النخاع الشوكي، لا مويل ايبينيير. اذا هاد لو نير سنسيتيف كيدوز من الجدر الخلفي لا غاسين دونك بوستيريور دو لا مويل ايبينيير. اذا وكيمشي بطبيعه الحال للغايه ديال هنايا كما كنشوفوا حتى النخاع الشوكي اللي هو كيتعتبر هنايا هو اللي تكلمنا عليه لو سونتر نيرفو، المركز العصبي. اذا شنو الدور ديالو؟ كونفير دونك لانفلو نيرفو سنسيتيف اون انفلو موتور، غادي يحول هذيك السياله العصبيه الحسيه سياله اخرى، يعني سياله عصبيه حركيه. دابا هناك فين كتحول سياله يعني لا كونفرساسيون ديال لانفلو نيرفو سنسيتيف اون انفلو نيرفو موتور. اذا هنايا ولات عندنا سياله عصبيه حركيه. شكون اللي غينقلها لنا؟ هو هذا اللي بالزرق، هذا لو نير، هذا العصب اللي هو عصب حركي، سي ان نير موتور. هذا اش كيمثل؟ دونك تيمثل لينا لو كونديكتور موتور. دونك الدور ديالو قلنا هو لو ترانسفير دونك دو لانفلو نيرفو موتور. اذا فين غادي يوصلوا؟ الى غايه ديال العضله. اذا العضله هي اللي تكلمنا عليها هنايا ليفيكتور المستجيب. اذا ملي غتوصلها هذيك السياله العصبيه الحركيه غادي تقوم بالتنفيذ ديال الحركه اللي هي السحب ديال اليد. اذا هذا المسار اللي تبعته السياله العصبيه من المستقبلات الحسيه من لي ريسيبتور سنسوريال حتى يعني ليفيكتور اللي هو لي ميسكل، هذا كيتسمى النارك ريفلكس. وهذا الشيء هو اللي ضروري انك تكون يعني عارف هذا المسار ديال السياله العصبيه خلال الانعكاس لو ريفلكس ولا لا موتريسيتي انفولونتير. Donc comment on transforme l'influx nerveux sensitif en influx nerveux moteur؟ قال لك كيفاش كتحول هذيك السياله العصبيه الحسيه لسياله عصبيه حركيه. لا ريبونس سي غراس او سينابس. اذا هذا الشيء هذا التحول هذا كيتم بفضل يعني السينابس. اذا نشوف واش هو السينابس. كما كتشوفوا هذه المنطقه يعني اللي دورت عليها هنايا كتمثل لنا مجموعه ديال السينابسات. اذا سينابس اللي وقع هنايا كيتدخل فيه هذا العصب هذا اللي سميناه هنايا لانتر نورون، يعني العصبه الرابطه. دونك كتربط لينا هذا لو نورون سنسيتيف، هذا العصب اللي هي هذا العصبه اللي هي حسيه، بهذا لو نورون اخر اللي هو موتور، سي ان نورون موتور حركي. اذا هو هذا يعني الارتباط اللي كيتلعبوا هذا الانتر نورون هو اللي كيسمح بالانتقال ديال السياله العصبيه من ان نير يعني سنسيتيف فيغ ان نير موتور، وبالتالي يعني كنقولوا بانها يعني كتحول من سياله عصبيه حسيه لسياله عصبيه حركيه. إذا c'est quoi le synapse? Le synapse, c'est la zone de contact entre deux neurones au niveau duquel il y a transmission de l'influx nerveux d'un neurone dit présynaptique vers un neurone dit donc postsynaptique. إذا قال لك بأن السينابس هو المنطقة ديال الاتصال من بين يعني خليتين عصبيتين، وعلى مستوى هذه المنطقة هذه كاين انتقال إلى ترانسميسيون. دونك كاين انتقال ديال السيالة العصبية من واحد العصبة أو عصبون اللي كنسميوه قبل سينابسي بري سينابتيك اللي هو هذا اللي عندنا هنايا، ها هو لو كور هنايا سيلولير ديالو، ها لاكسون دونك وهذا التيرمينيزون ولا لاربوريسون دونك تيرمينال التشجر النهائي. اذا هذا بري سينابتيك قبل سينابس، وهذا نورون 2
هو اللي كيتسمى بوست سينابتيك، بعد سينابسي. اذا في هذه المنطقه هنايا اش بيوقع؟ هذيك السياله العصبيه اللي جايه من لو نورون دونك بري سينابتيك غادي دوز لو نورون بوست سينابتيك في هذه المنطقه اللي كتسمى السينابس. اذا كيفاش كيتم السينابس؟ اذا اول حاجه هي لاريفي دو لانفلو نيرفو دونك à l'arborescence terminale du neurone présynaptique. إذا كتوصل السيالة العصبية للتشجر النهائي كما كتشوفوا معايا هنايا في هذا الشيما. إذا كتوصل للتشجر النهائي ديال العصبون قبل سينابسي. إذا هذه المنطقة اللي مدورين عليها هنايا باللون الأحمر هي منطقة ديال السينابس. إذا من بعد كما كتشوفوا هناك تحرير دونك ليبيغاسيون دي نوروترانسميتور. إذا كيتم تحرير ديال واحد المواد كيميائية اللي كتسمى بالمبلغات العصبية لي نوروترانسميتور. من ضمنهم واحد المبلغ عصبي اللي هو لاسيتيل كولين. فين كيتم التحرير ديالهم؟ دون لا فونت سينابتيك. لا فونت سينابتيك هي هاد الفجوة هذه اللي عندنا هنايا كنشوفوا. إذا اللي كاينة ما بين النهاية ديال ديال التشجر النهائي و كذلك هذا العصبون اللي هو بعد سينابسي، هذه التفرعات السيتوبلازميه ديال العصبون بعد سينابتيك ديال النورون. اذا اللي كنسميوه بوست سينابتيك. من بعد هاد لي نوروترانسميتور هاد المبلغات العصبيه دونك سو فيكس سور لو نورون بوست سينابتيك، تيثبتوا على العصبون اللي هو بعد سينابتي. وهكذا اذا il y a passage de l'influx nerveux du neurone présynaptique au neurone post-synaptique. وبهذه الطريقة كيتم مرور ديال السيالة العصبية من لو نورون اللي هو بريسينابتيك عصب قبل سينابسي vers لو نورون post-synaptique vers لو نورون اللي هو بعد أو العصبون اللي هو بعد سينابسي. إذا هاد العملية هذه هي اللي كتوقع هنايا. إذا السيالة العصبية ملي كتوصل للتشجر النهائي هنايا كدوز لهاد هاد الانترنورون هاد العصبون أو العصبة الرابطة، وكيوقع سينابس آخر في هاد المنطقة هذه ما بين التشجر النهائي والجسم الخلوي ديال إذا هاد لو نورون اللي هو موتور وفي نفس الوقت اللي هو بوست سينابتيك. وبالتالي السيالة العصبية الحسية لانفلو نيرفو سونزيتيف كي تحول إلى سيالة عصبية حركية دونك سو كونفيرتي دونك اون انفلو نيرفو موتور. إذن هاد الوثيقة اللي عندنا هنا كتزيد توضح لنا شوية السينابس. إذا قلنا ملي كتوصل السيالة العصبية لانفلو دونك نيرفو ملي كيوصل إذا للتشجر النهائي دونك هنايا هذه عبارة عن حبة سينابسية اللي كتكون على مستوى التشجر النهائي. دونك اشنو كنلقاو فيها؟ دي فيزيكول سينابتيك حويصلات سينابسية اللي كيحتويو على على هاد المواد هادو اللي كنسميوهم لي نوروترانسميتور المبلغات العصبية. دونك كما كتشوفوا كاين تحرير ديال المبلغات العصبية على مستوى الفجوة السينابسية لا فونت سينابتيك، وهاد المبلغات العصبية كيرتبطوا فوق من المستقبلات اللي كاينين في لو نورون اللي هو بوست سينابتيك في لي دندريت كما عندنا هنايا لي دندريت دو نورون بوست سينابتيك التفرعات السيتوبلازميه ديال العصبون بعد سينابسي. اذا ملي كيرتبطوا هاد المبلغات العصبيه كدوز سياله العصبيه أو كتنشأ سيالة عصبية على مستوى هذاك العصبون بعد سينابسي دونك النورون بوست سينابتيك. وبالتالي كيوقع انتقال ديال السيالة العصبية من النورون اللي هو بري سينابتيك فيغ النورون بوست سينابتيك. إذا إلى هنا ينتهي هذا الفيديو. أشكركم على انتباهكم وإلى فيديوهات أخرى إن شاء الله. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت.